أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بآل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن أخذهم الله بذنوبهم إن شديد العقاب ذلك بأن حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون كلا
وكل كانوا ظالمين. صدق الله العظيم.